راهو يكلم في هذا، راهو يحكي مع الجروبات، راهو يحكي مع الجوارات، راهو يحكي مع les agents. انا ما حبيت نسمع حتى شيء ونحكي له، راهو الفرقة ما حبينا نسمع حتى شيء الا ما نصدق الا ما نعنق من الاخر الا بالبروفا. جيت وين خلطنا للواحد ال camp d'entraînement اللي صار في عين درام. نعم. بدي معناتها للبيرو من غير ما نجبد الاسامي في البيرو، يقولوا لي محمد راهو ماهوش عادي يرفض الاطراح الودية الكل. يا محمد راهو الجوارات اللي يطلب فيهم ما همش نتاع السوم هذاك. يا محمد راهو يكلم les agents ويقول لهم معايا الفرجي وصرف ومش مشكل وعندي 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 وعندي، فهمت؟ كيف كيف قيل وقال ما يمشيش بيه. vu que انا ما عنديش التقييم الفني باش نجي نقول للسيد هذا خايب. نعم. ما نجمش نجي ضده. نعم. مشي في مخي قلت لهم شو راهو كي باش تخرجوا توا ال coach ونحن في camp d'entraînement راهي باش تدخل بعضها الدنيا، واذا رايي من بعد انتم تقرروا وحدكم، مش انا باش نرفض عليكم، انت الرئيس، انت نائب الرئيس، وانت الكاتب العام، فهمت؟ انتم تتصرفوا، هذا رايي. قلت لكم انا من الاول ميزانيته مقبولة لان نجموا معناتها نكملوا معاه. من بعد جاتني واحدة مراسله قالت لي، قال لي راهو هبط خبر comme quoi باش يطردوا ال coach. مشيت انا كلمت الهيئة على ال groupe الواتساب. نعم. قالوا لي ليه غلطه. بديت نتغشش انا، قلت لهم كيفاش طردوا ال coach؟ ما تنجموا تقولونا تعلمونا، عندنا نحن في العقد نتاعنا ما بين جي وال club فما droit de regard، صحيح ما نفرضوش عليكم مش تخليوها، ما تقولونا. نعم الاعلام. يكلمني سي مهدي ميلاد، يا محمد راهو ليه غلط الخبر، تشوف هاك ال page officielle باش تهبط لي هو الخبر غلط. يكلمني من بعد محمد الساحل، يا محمد هكا تعملوها بيا وندرى شنيا، انا ما نقبلش وقدري وندرى شنيا، توا تهبط تكتب انت وال page officielle، هكا قال توا تهبط تكتب انت وال page officielle ندعموه وندرى شنيا وندرى شنيا. قاعدوا باش يكتب لي بالضبط بالبي والتي شنيا لازمني نكتب. مشيت بالنية قلت له هاك ال page officielle باش تكتب، وانا هاطا ونكتب، وراهو الخبر غلط، وراهو عندنا فيه ثقة، وراهو هكا وهكا، ومدينا له نهارتها وقتها مدينا له ال contrat نتاعو. نعم. بعد بنهارين يجوني اخبار اللي السيد هو كلم موزايك 6 متاع الصباح، قالوا لي لا يا راهو باش نتخذوا قرار، هما déjà معناتها سيد قال لي باش تاخذوا قرار، ما يجيش كيفاش كلم موزايك وعمل هذا الكل بالعاني باش يدورك علينا وباش يحبك تكتب للجمهور وباش ياخذ تعاطف نتاع الجمهور ويخلق كل فتنة بين الجمهور والبيرو وبيني انا ومهدي ميلاد وكل شيء. قلت له هذا تفسيرك انت، انا ما نصدق الا ما نعنق مرة اخرى. نعم. باهي تفسيرك انت. نكلم سي محمد ساحل، هكا محمد صحيح هذا كله؟ لا ولا لا ولا شنو قيل وقال، ولينا معناتها انا خدمتي جاية ماليه وليت ليه في القيل وقال. باهي OK. من بعد يجيني audio اخر، السيد يحكي المرة هذه audio، السيد يحكي مع agent باش يمشي يخدم فريق مغربي ويتشكى من ال recrutement ات اللي في تونس. وكي سالتوا عليه انا هذا ال audio هذا، لا قال لي ديم، خاطر ما نجمش نقول قديم vu que recrutement ات، لا قال لي مفبرك، قال لي لعبوا لي اللعبة. لو انت لعبوا لك اللعبة كيك تجاوب. نعم. supposons لعبوا لك اللعبة كيك تجاوب. نعم. هكا معناتها انا معرض روحي عليك والبيرو معرض روحه عليك، خاطر البيرو حام عليه وعاطينك عقد وفوق معناتها salaire فوق من الكوتشوات الاخرين الكل، ونحن راي حالتنا المالية quand même حساسة. تمشي انت في وسط camp d'entraînement على جمعتين من تبدا ال saison باش تقطع بينا تسقسي باش. قالوا لي réunion راي 8 نتاع الليل، انا مازلت مانيش مصدقها وقت حكيت موزايك. 8 réunion 8 نتاع الليل، réunion نتاع 8 نتاع الليل، تعرف شكون حضروا فيها؟ نعم. حضروا فيها محمد الساحلي والزوز الصحفيين اللي حكى معاهم هو في موزايك والبيرو، وشهدوا ضده وما كذبش هو، وعندهم l'audio، وهو كلمهم 6 نتاع الصباح وهو خارج للشارع. يجيني انا واحد من البيرو ولا 4 يقولوا لي ما نجموش نخدموا في الحالة هذه. نعم. وراو كان ما يمشيش نمشي انا، ما عندي حتى خيار. و après tout هما ياخذوا القرار، انا juste نساند وكاو، فهمت؟ نعم. عندي تاثير صحيح، عندي تاثير على ال budget وعندي mais مانيش باش نجي انا ناخذ قرار. قلت له قدام الناس الكل حسبي الله ونعم الوكيل، ولا ننساها الخيانة هذه، عمري ما ننساها. à part اللي خنتني انا شخصيا، خنت جمهور هكا. وبالتالي جاء قرار الاقالة يعني. لا هما ماخذين القرار من قبل البيرو، من اللي تاكدوا من حكاية موزايك خذوا القرار. من بعد انا معناتها باحتراما الفرقي وكل شيء جاوا قالوا لي وكاهو، فهمت؟ وهو ما مسخن روحه بيا. قلت له راك ما عندكش السوتيان تاعي وما عادش عندك السوتيان وما عادش عندك ال confiance. وعامل خطاب اخر نهار في ال parc، شادوا عليه العباد الكل، les joueurs يحكي لهم مع البيرو جراثيم وندرى شكون، وانا قريب من السلطة العليا يقصد في انا وفي فرقي، وتعرفوني انا شكون. كي اخر مرة حكيت معاه معناتها في ال réunion، قلت له انا كي قابلتك متفاهمين معناتها خايفين على تدخل البيرو في التقني l'administration في sportif. اما عمري ما كنت نتصور اللي sportif يوصل يدخل في l'administratif. عمري ما كنت نتصور joueur ات اللي هما déjà عايشين في الضغط و administration داخله بعضها instable صيف كامل، تزيد انت تمهمشهم بحكاية هكا، شو مدخلهم؟ نعم. فهمني؟ واضح الحكاية واضحة، ما عندي حتى خيار. كان عندي خيار نقعد نساندو ما يتردش، juste باش انا نحمي صورتي خاطر نهارين التالي قلت الاخبار غلط، ولا نحط مصلحة الجمعية قبل كل شيء، ومعناتها ما نظلمش البيرو، ما نظلمش الواحد، ما نظلمش الجمهور، ما نظلمش الجمعية.